كان على مذهب ابا حنيفه، وكان يرى بحلق اللحيه نورمال عادي. هذوك اللي كاتبين اثلجت صدورنا، روح سب البشير ابراهيمي، والله نيجوا يرفدوك البياري يضربوا لك. شوف هذيك الترمه يا ودي يرجعوها لك حبره يا رخيص بوسبوع المنتن اللي قاعدين يقولوا له اثلجت صدورنا. روح سب البشير الابراهيمي في الجزائر، قول لهم البشير الابراهيمي كبول، دير فيديو وقول انا يا كيما العراقي اي واحد يحلق لحيته يتشبه بالنساء، والبشير الابراهيمي كان مداما. على بالك يحكموك واش يعيطوا لهم البيار، يديروا لك كيما طياره نهار اللي يهضر في هذاك واش يسموه ولا واش يعيطوا له جمال لاتوريفال، نهار اللي يهضر في محمد بوضياف 5 سنين حبس. توما غير سقلاب برك، هذا ما كان سقلاب ما عندوش لحيه ما تهضرش معايا. على ما نهضرش معاك باسكو على بالك باللي سقلاب. هذا شيخك هذا ياك اللي يفحم مره يقدر يفحم 10، ولا راني غلط خوتي؟ لقد اثلجت صدورنا يا اخي. اللي يثلج صدرك يقدر يثلج صدرك دائما. هيا يلا جيبوا علاه ما قلتلوش خليه يهضر يا شيخ، نحن نثق في علمك يا شيخ، خليه يهضر، نحن نثق في علمك. سبحان الله، درك راني جايك على بالك والله، غير دوك راني جايك. شوف سي بوعلام، شوف لا كمل والله العلي العظيم ما نخرجك في اللايف، غير نقول لك حاجه برك، والله ما تخرج في اللايف. ما تخرجش، كمل معليش واش نقول من بعد لا هاني جايك ولا غير جايك السخاوه عندك. شحال باش تولي؟ يا المهم أثلجت صدورنا يا شيخنا. أثلجت صدورنا يا شيخنا. بوعلام ما عندوش لحية يا حالق لحيتك. أثلجت صدورنا يا شيخنا. يا رب العالي، وش ذكر لي في تعليقات هذا السيد هذا؟ اصبر وش ذكر؟ قال لك وش رايك في الددو؟ يا رب العالي. يا رب العالي. شوف إلا راك حاب تفهم كاش مدخلي، ورا خويا العزيز هذا اللي قال الددو، ورا اللي قال الددو، ورا اللي راهو في التعليقات. شوف إلا راك حاب تفهم كاش مدخلي، قول له روح جيب الفوزان، جيب فركوس، جيب كاع الكببله هذو، هذا فركوس والفوزان وهذو عباد الحكام هذو. والله العالي العظيم، والله نتحدى كاش مدخلي يناظر الحسن ولد الددو، نتحداه والله. غير شوف على بالك واش يتمناو المداخله، امنيتهم، على بالك شنو هي امنيتهم؟ المداخله ماشي امنيتهم تحرر فلسطين، ولا الامه تنهض، ولا ماذا بهم يموت الحسن ولد الددو. اي مدخلي عنده امنيه ويدعي في صلاته انه يموت الحسن ولد الددو، لانه ما قدرولوش يا خوتي. ما علم كبير الحسن ولد الددو، علم كبير الحاج. هما شوف هما كانوا ما يبانوش ايام عبد العزيز الطريفي، ايام الشيخ عبد العزيز الطريفي والمشايخ صح بأتم معنى الكلمه. ومن بعد علاه هما يحبوا محمد بن سلمان؟ المداخله علاه يحبوا محمد بن سلمان؟ علاه؟ قول لي في التعليقات علاه المداخله
يعبدوا يحبوا والله العلي العظيم يا خوتي، غير المداخلة يحبون محمد بن سلمان أكثر من النبي صلى الله عليه وسلم. والله الذي لا إله إلا هو، والله المداخلة يذكرون محمد بن سلمان. والله يا هذا فركوسة، لو كان تسألوا من أحب إليك محمد بن سلمان ولا رسول الله، والله غير يجاوبك محمد بن سلمان. علاش يحبوه خوتي؟ علاه؟ لأنهم سجن لهم كل العلماء اللي ما يبانوش معاهم كاع. تخيل نتايا، تخيل بتكون تلعب في ايكيب تاع بالون، ويجي كاش اونترينور، يجي كاش مدرب يحاوز صح عبد الله، يجي اونترينور يحاوز كاع لي جوار الخشان. تخيل نتايا، انت تخيل سليماني يكون مثلا يلعب في ايكيب فيها ميسي وفيها رونالدو البرازيلي وفيها رونالدينيو وفيها روبينيو وفيها روماريو وفيها باجيو، ومن بعد يجي اونترينور يحاوزهم كاع ويخلي غير سليماني وبول مدايس وبن موسى. سليماني الأحدب على بالك شغل كي يتحاوز ميسي وكريستيانو منا يعاود يدير لظهره هكذا وينطلق بالكرة هكذا. صار لهم المداخلة. الخشان قاعد دخلوا الحبس. الخشان يعني نعطيك غير مثال برك، علي القرني هذا محلاتشا اللي راه يتفرج فينا على بالي هنايا، محلاتشا ابراهيم كربوسه، موسى الزوبيا، هشام زيغو، ما يعرفوش علي القرني. ابحث عليه في اليوتيوب، اكتب في اليوتيوب علي القرني، اجمل كاع المداخله كومبلي كاع. ابداهم من امان الجامي لعنه الله عليه. امان الجامي هو اللي اخترع الفكره تاع القواده للحكام. ابداهم من امان الجامي واروح هابط. الربيع المدخلي لعنه الله على وجه الكبول، هذا الفوزان الشيخ النجس هذا اللي قال لك نحن مع الحكام ولو كانوا مع امريكا. فركوس هذا اللي ترمتو كبيره على القبه. فركوس على بالك راهم يديرون جيل القبه بالخرا، على بالك لي روغار تاع القبه عمرهم فركوس بالخرايط. عنده واحد الترمه فركوس هذا. شوف هذو كاع جيبهم والله العلي العظيم، والله ما يجوا في خطبه من خطب علي القرني. روح لليوتيوب والله يا والله شوفها، روح لليوتيوب اكتب اي مدخلي تعرفوا. هذا عبد الغني عويسات، هذا جموعه، هذا وش يعيطوا له سيدي اكتب الازهر السنيقره. ياك الازهر السنيقره الخراي هذاك السراق اللي يمد الرشوه باش يدخل الكتابات للجزائر. الازهر السنيقره هذاك الشيخ النجس، ياك امام تاع جامع. هذا الازهر السنيقره ياك امام تاع جامع. روح اكتب الازهر السنيقره، حوس له على كاش خطبه من الخطب تاوعو، واكتب علي القرني اللي دخلوا محمد بن سلمان للحبس. بي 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 بي. هنا تفهم علاه المداخله ما يحبوش الرجال. علاه؟ باسكو قويين عليهم بزاف الحاج. شوف ما كانش انت تقول لي علاه المداخله ما يتشبوش مثلا لعبد العزيز طريف ولا مثلا العلي القرني اللي راه في الحبس، ولا مثلا لسليمان العلوان، ولا مثلا هاد المشايخ الواعرين بزاف اللي راهم في الحبس. لانه ما كانش انسان عنده عقل يكون مدخلي. ما كانش، هذه هي. ما كانش انسان عنده عقل يقول لك هذا الحكام لو كان ما طيعهمش تدخل جهنم. ما كانش انسان عنده عقل، عنده ربي يعطاه عقل، يقول لك من يعصي السيسي جهنم راح يتسنى فيه. اعطي لي واحد عنده عقل، ربي يعطاه عقل، يقول لك انه من ينتقد السيسي جهنم راح يتسنى فيه. روح يا ربي، يعني قلت لك اقسم بالله يا خوتي. علي القرني اكتبوها في التعليقات، اللي خوتنا طلاب العلم اللي يعرف علي القرني اكتبوها. هذا ابراهيم اللاتشا ومح كربوسه ومنها اللي يقول لك العلماء يا اخو، اكتبوها للدقس. انا انتبهوا العلماء يا اروح يا طحان، غير اسمع علي القرني تولي تشوف في هذا فركوس مجرد ترمه. يعني والله غير تشوفوا مجرد ترمه تولي تشوفوا 106. قارنوا غير هذا علي القرني ماهوش عالم، ما والله مو عالم. هذا علي القرني مجرد شيخ، يعني شيخ فاضل، شيخ ما لحقش درجه انه يكون عالم. روح يا رب العالي، اسمع غير
يا ودي روح اسمع العلامه عبد العزيز طريفي. روح اسمع العلامه عبد العزيز طريفي. الى زدت تبعت واحد من بياعين السليبات وشيوخهم ابزق لي فيه وجهي. شتو علاش يا خوتي الحسده يا جدك المداخل حسادين، ومن الحسد نتاعهم يا سبحان الله جهنم راه يتسنى فيهم. والله من الحسد والغل نتاعهم من المشايخ والله العلي العظيم واش راه يستنى فيهم عند رب العالمين. الحسد والغل يزح. ديك خطره نشوف وسبحان الله غير كيما شفتوا في هذاك الرخيص هذاك تاعهم فركوس راح للحج. سبحان الله شوف نعطيك مثال. انت كي تجي تحج يقول لك حرام تحج بالحرقه. هذو المداخله تاع المرخص هذو يقول لك حرام تحج بالحرقه. يرحم بابك حنا رانا نهضروا على المداخله واش دخل الملك تاع المروك ما فهمتش انا. شو كاين عباد يفكروك باللي ما فهمتش انايا. الملك تاع المروك في كل محضر يحضر ما فهمتش. المراك شغل ما تلقاهم حتى وصف على بالك اقسم بالله. شعب مقود على بالك والله يا تحسب خوتي بيناتنا المراركه عم بالهم هما الوحيدين اللي عندهم مالك والله اقسم بالله العلي العظيم. ربي شحال كاين مالك في العالم خوتي شحال والله شحال كاين مالك في العالم شحال كاين واحد 20 ملك هكذاك 15 ملكه شحال كاين ملك في العالم. المراركه عم بالهم ال 106 تاعهم هذاك هو الوحيد الملك. عاش الملك اللايف اللي يلقاه يكتب لهم عاش الملك. وهو الخراي شارب كاساتاي وعلى بالك هما ماشي كيما حنايا هما يديروا السكر في وصلتاي لداخل كونسير والعياذ بالله. حنايا السكر نديروه في كي يطيب لاتاي مليح نخلطوا معه السكر في الكاس ما نحطوهش في البراد لداخل. هما المراركه المرخص باش يديروا الاقتصاد لانهم فقراء يديروا السكر لداخل يطبخ لداخل خوتي لداخل مع الورقه ومع الماء المطبوخ وجوه الكف وليتير. الرب العالي يشرب لاتاي والخبز المطلوع الصباح يا الرب العالي. المروكي رخيصي في كل محضر يحضري. يا خوتي المهم انا راح نقلع. وش قال لك هذا؟ قال لك خلينا منهم. والله غير عندك الحق يا رابح اقسم بالله. حساب تجاري رابح حساب تجاري. تحياتنا سي رابح. المداخل. المهم طلبي لكم هذه سجلوها. طلبي لكم هذا ياسر البصري شوف ياسر البصري سجلوا هذا الفيديو وابعثوه لهذا ياسر البصري العراقي. انت يا ياسر البصري اولا قلت بانك راح تاخذ وتعطي معي لو تركتك تتكلم صح ولا لا؟ سألتني سؤال هل حلق اللحية هل النبي صلى الله عليه وسلم كانت له لحية؟ قلت لك نعم النبي صلى الله عليه وسلم كانت له لحية. قلت لي أنا لا أخاطب النساء ونزلتني. يعني أنت إمام مسجد من يدخل المسجد يعني 90% منهم بدون اللحى ولا تطردهم من المسجد. حكامك الذي تأمر الناس بطاعتهم كلهم بدون لحية يعني رغم ذلك لا تشبههم بالنساء وإن شبهتهم بالنساء فأنت من الخوارج وأنت تطعن في الحكام. يعني إذا لا ترضاها على حكامك فكيف ترضاها علي؟ وإن كنت تراني متشبها ترى حالق اللحية متشبها بالنساء فأنت تطعن في ولاة أمرك. يعني أنت المداخل لازم يهجروك. المداخل يهجروا أي شخص يطعن في الحكام. لازم المداخلة أنصح أي شخص راه الآن يبيع في الملابس الداخلية أنه يحط الملابس الداخلية ويقول للمرأة اللي راه يتشري من عنده أنها تستنى دقيقة فقط ويسمعني.
أخي العزيز، هذا ياسر البصري شيخكم يطعن في الحكام العرب ويقول عنهم أنهم متشبهون بالنساء، يتشبهون بالنساء. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية يا ياسر البصري، يعني ياسر البصري، يعني ما رأيك يا شيخنا، يعني لو القواعد الأمريكية، يعني ما رأيك يا شيخنا لو واحد مثلا يعني هاك يعني يرمي حجرة بالك هكذا ولا حاجة، لا يجوز طعن في الحكم. السلام عليكم، تهلاو حاجة، تهلاو. هذا وش قال لك؟ هذا عقدك يا ودي، والله ما عقدني يا اخوي العزيز. انا الحاجه اللي حيرتني والله العلي العظيم، شوف بالك الصوت ما والله يا الحاجه اللي حيرتني يا اخوي العزيز، والله نقولها لك، انه في تعليقات واش كاتبين له لقد اثلجت صدورنا يا شيخنا بهذه المناظره. هذو جزائريين وكاع جزائريين. كيف اثلج صدورهم؟ قال لي ما عندكش لحيه وانت حالق اللحيه تشبه النساء وهبطني. نعطيك سؤال اخويا العزيز، هذوك اللي قالوا أثلجت صدورنا في التعليقات، أولا كامل يتمنوا يعيشوا في أوروبا، والشيخ الذي أثلج صدرهم عايش في أوروبا. طيب إن كان مثل ما يقولوا أنا نطعن في العلماء، أنايا نطعن في العلماء، طيب علاه ما تعيش عندهم؟ علاه ما تعيشش عند العلماء هذوم الذين سلطوا عليك الحكام؟ علاه يتم الترويج للمنهج المدخلي ويتم سجن العلماء اللي ما يعترفوش بالحكام هذوم وما يشيتوا لهمش؟ علاش؟ علاه؟ هل يعني هذاك الشيخ ياسر البصري لو تطلب منه يرجع للعراق يروح يعيش في العراق؟ ما يعيشش، لأنه في العراق لا يوجد عدل، لا يوجد برلمان مثل في الجزائر. في الجزائر لا توجد عدالة، لا يوجد برلمان يستطيع أن يغير شيئا أو يستطيع أن يستدعي الرئيس أو يقيل الرئيس من منصبه، لا توجد حقوق، لا يوجد مسؤول يخاف الله، استغفر الله يا ربي، لا يوجد مسؤول أصلا يعني يحاسب. فوق ذلك الشيوخ يأمرونك بالسمع والطاعة. فهمت الأخ الفاضل؟ لما تقول عنهم علماء وتقول لي لا تطعن فيهم، أعطيني ماذا قدموا لك أنت كمواطن، ماذا قدم لك هؤلاء العلماء الذين قلت لي لا تطعن فيهم؟ أنا نتذكر أنه في يوم من الأيام اسمه وش يقولوا فركوس أفتى بعدم استعمال شريحة جيزي، أفتى بعدم جيزي. متى أفتى بهذه الفتوى هذه؟ زمن الملك عبد الله، يوم كان توجه آل سعود هو يعني مناصرة القضية الفلسطينية. مازال ما كانش هذا وش يقولوا له، هذا دونالد ترامب ومشروع القرن ومشروع التطبيع وكذا، كان لم يطرح على الطاولة مازال، وكان هذاك الوقت جورج بوش. فكان أوباما هذاك الوقت، أوباما ولا جورج بوش؟ لا كان أوباما هذاك الوقت، كان جورج بوش مازال ما وصلش أوباما للحكم. المهم في زمن الملك عبد الله أفتى فركوس يوم كانت إسرائيل يعني السلفية يستطيعون أن يدعون على إسرائيل ولا يطبعون وكذا. أفتى فركوس بعدم استعمال، وروحوا سقسوا عليها المداخلة، ممكن تقولي راك تكذب، ولا ممكن تقولي راك تكذب، يعني عادي، ممكن تكذبني ولا يعني تقدر تسأل عليها المداخلة. المهم أفتى فركوس بعدم استعمال شريحة جيزي. على بالك شحال من واحد كسر الشريحة؟ ممكن مليون إنسان كسر الشريحة، مليون واحد كسر الشريحة، ممكن مليون شخص. خوتي اللايف راه يمشي موش يتقطع، كتبوا لنا في تعليقات اللايف راه يتقطع ولا لا؟ كتبوا لنا في تعليقات، الله يسرك، اللايف راه يمشي ولا لا؟ موش يتقطع خوتي.
المهم يتقطع ما يتقطعش ما يهمنيش انا، المهم نكمل كلمتي اللي راهي في قلبي. المهم فركوس هذا لما افتى بعدم استعمال شريحه جيزي، مليون واحد كسر الشريحه. هذا الناس هذوم، هذا فركوس وهذا العباد، تقول لي انت واش يقدروا يديروا؟ واش يقدروا يديروا مع المسؤولين ومنا؟ لا كيحبوا يديروا. يوم قال كسروا الشريحه تاع جيزي، مليون واحد كسرها. يتسمى هذا السيد هذا يتبعوه الملايين من الهوايش اللي كما هو. هذا العباد هذا يتبعوه الملايين. يعني نهار اللي يحب يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، ولا غير الدولة تخاف منه، لأنه يتبعوه، أمة تتبعوه، أمة تمشي معاه. نهار اللي يتكلم على الفساد، أمة تمشي معاه. نهار اللي ينهي المنكر على الشباب اللي تموت في البحر، والشباب البطال والفساد اللي صار في البلاد، والملايير التي تصرف بغير وجه حق، والمسؤول اللي يملك يعني يملك امور ما يقدرش يشريها بالمرتب تاعو، ما يقدرش يشريها بالمرتب تاعو، ما يقدرش يملك عفايس. لو كان يخدم مليون سنه ما يقدرش يملك هذوك العقارات وهذوك الديور والفيلات والسيارات هذا المشايخ فضلوا الركون للدنيا. دراهم العط، دراهم الحاج، دراهم. فركوس هذا يحش كل عام. آل سعود عاطينه إقامة دائمة. فركوس رخيص هذا، وذو المشايخ هذو تاع الجزائر، هذو المشايخ بولحية المرخص تاع الجزائر، تسقسيه تقول له تعالى تحج كل عام. يعني راك تدي في بلاصة واحد، راك ديت بلاصة واحد، لأنه هذو آل سالول دايرين كوطة لكل دولة. مثلا عندك 40 مليون نسمة، يعطوك 40,000 باسبور. عندك مثلا واش يعطوا له اندونيسيا مثلا، ما عارف 100 مليون ولا كاش حاجه، يمدوا لك 100,000 باسبور تاع حج. فانتوما المشايخ السلفيه يعني لما تروح كل عام تحج، راك ديت بلاصه انسان. احسب لمده فركوس شحال عنده هو يحج كل عام، مده 30 سنه ولا هو يحج كل سنه. احسب انت راك شحال بلاصه انسان راك ديتها كل سنه بغير وجه حق، بما انه الناس محسوبين كي نجوا للحرام والحلال. فهمتوا علاش المداخله لا يحبون العلماء الربانيين ولا يناظرونهم. فهمت؟ وعلاش يتهمونهم بالبدعه وانهم من الخوارج وكذا؟ خرجوا على من؟ على السيسي. تبون خرجوا على تبوني بات خابط يا الزح، قال لك خرج. مخودين المداخله والله، مخودين. تبوني بات خابط يا جدك. مداخله للأسف الشديد. وأسفاه هذا السيد هذا قال لك الفيديو اللي يرخصك فيه اللي يرخصك فيه وهبطك راه ترند. انا نتمنى برك هذا السيد هذا اللي كتب لي التعليق، انا نتمنى حاجه برك، كي يقطعوا عليك العين قول للمدخلي يضرب عليك. مدخلي يقول لك السمع والطاعه، هذا بسبب الذنوب والمعاصي، قطعوا عليك العين بسبب الذنوب والمعاصي، لانك انت راك تعصي في ربي على بيات قطعت عليك العين. اباك بلي المدخلي لو كان تقول له ما كاش سيارات، والله نتمنى بسبب الذنوب والمعاصي. ما كانش قطاع الغيار بسبب الذنوب والمعاصي يا كبول. روح قول للمدخلي يتكلم لك على قطاع الغيار والسيارات ويتكلم لك على الماء ما كانش، ويتكلم لك على فتح الاستيراد، ويتكلم لك على البطالة يقول لك ما كان الذنوب والمعاصي يا رخيص.
يقول لك باسكو انت رخيص راك تعصي في ربي. وجوه الكف وليتيري. الرجولة التي يتحدثون عنها ليست في اللحية بل في المواقف التي تعكس معنى الرجولة الحقيقية. حقا تفكير رجعي. لامين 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 والله يا لامين غير تستاهل متابعة. لامين حفف بالموسي. وجهه أخضر لاميني، وجهه أخضر والله العلي العظيم غير صباط وأطهر من فركوس. والله لامين هذا والله غير صباطه أطهر من وجه فركوس. والله العلي العظيم أنا أعتقده حيضة مية خليفة. ياك مية خليفة ركب فوقها 6000 واحد. والله الحيضة تاع مية خليفة والله أطهر من وش عيطوا هذاك أمان الجامي. الحيض نتاع مية خليفة والله أطهر من وجه ربيع المدخلي. والله شت وجهه تاع ربيع المدخلي. ياك ربيع المدخلي يتوضا كل يوم. والله الحيض نتاع مية خليفة ياك ركب فوقها قداش من واحده والله أطهر من وجه ربيع المدخلي وفركوس. قسما بالله العلي العظيم. وسنقف بين يدي الله، سنقف بين يدي الله وعند الله سنرى يعني مقام الرجال، وسنرى مقامكم أنتم يا مداخلة. سنرى مقام الرجال الذين كانوا يدافعون عن الأمة ويقولون في وجه السلطان الجائر اخرس لعنة الله عليك، اخسأ عدو الله، اخسأ عدو الله، اخسأ عدو الله. أحذية الغرب هذوم اللي تحرضوا في الناس على طاعتهم. والله هي حيضة مية خليفة. شت الدم اللي يخرج من الفرج تاع مية خليفة والله أطهر من فركوس ومن الفوزان ومن ربيع المدخلي ومن وش يعيطوا هذاك سليمان الرحيلي ومن أمان الجامي ومن كل واحد اتبع منهج هذا أمان الجامي وروح هابط معاهم كاع. ومن هذاك عبيد الله الجابري اللي مات، الأعمى هذاك اللي مات عبيد الله الجابري. ومن وش يعيطوا النجمي كذلك مات. ومن أمن وش يعيطوا الوادعي تاع اليمن كذلك من كبار المداخل كذلك وعباد الحكام لعنة الله عليه. راك راهو مات، راهو في قبره. هذا ما ندين الله به. هذا هو ولاؤنا وهذا هو براؤنا. ولاؤنا لمن يوالي الله ورسوله، وبراؤنا ممن يوالي الطغاة ويأمر الناس بطاعتهم. أمان الجامي وش يعيطوا الوادعي أقول رحمة الله عليه وأسحب كلمة لعنة الله عليه، لأنه مهما كان سمعت له واحد المرة يتكلم في الحكام. سمعت له واحد المرة هكذا يتكلم في الحكام رغم أنه رخيص يعني، ولكن تقدر تقول عليه يعني تسحب كلمة لعنة الله عليه، لأنه فيه شوية هكذا يعني تقدر تسحب شوية كلمة يعني. وسبحان الله يعني ما شوف ابن العثيمين وابن باز رجال ورحمة الله عليهم. نقول لك على الأقل ابن العثيمين وابن باز إن كان لهم أخطاء على الأقل اهتموا بالعلم، كانوا مهتمين بالعلم أكثر من الطعن في الناس، وأكثر من أن يأمروا الناس بطاعة الحكام بدون طاعة مطلقة، بدون يعني ذرة نقد ولا كذا. ابن العثيمين كان يتكلم في الحكام عادي في المنبر يعني، ويأمرهم وكذا ويقول لهم اتقوا الله في أنفسكم وكذا. ابن باز كان يدافع عن الرجال، دافع عن سيد قطب رحمة الله عليه، عقدة المداخل من سيد قطب. ابن باز دافع
عن سيد قطب رحمة الله عليه. ابن باز كان يعني كان مهتم بشؤون الأمة، ما يحدث في أفغانستان، ما يحدث في باكستان، كشمير، السودان. كان يعني لا لا يتجاهل شؤون الأمة. موش المدخلي رخيص، يعيش في أوروبا يقول لك حنا نتبعوا العلماء يا اخو، انت تطعن في العلماء يا اخو. هذو العلماء يا رخيص يا وجه الكف والبزاق، هذو العلماء اللي تتكلم عليهم هما اللي خلوك تركب في البوطي وتروح لأوروبا. العلماء ذوك لو كان جا فركوس هذا وذو طحاحنا ذو رجال نركبوا حنا في البوطي ونروحوا لأوروبا. لو كان راه عاونونا ووقفوا معانا ووقفوا في وجه السلطان الجائر هذا كما كانوا الرجال اللي راهم في الحبس دركا مساكن. يا طحان سقسي المداخل هذوم قول لهم علاه العلماء تاع بكري كانوا يدخلوا للحبس وكانوا يعذبون ويضربون وانتم عايشين الله بالفي. علاه العلماء يدخلوا للحبس وانتم عايشين الله بالفي؟ علاه يا مرخص؟ علاه؟ سقسي العلماء نتاعك يا طحان، سقسي العلماء نتاعك علاه لا يفتنون في دينهم. عمرهم ما يرفدوهم لا بوليس ولا البياري ولا الصاعقه ولا، لانهم والو ما تلعبلوش بالشهريه. العالم أصله ماذا يا رخيص؟ هي طحان. العالم أصله ماذا؟ العالم أصله يقول كلمة الحق، ينصر المظلوم، يقول كلمة حق في وجه سلطان جائر. هذا هو العالم. أما علماؤك الأقمصة الشابة، السوايع، البخور، ابو الارقم، القرنطيطه، السليبات، السوتيانات، يتزوج 4 نساء، يحج كل عام ويقول لك ما تقلقش حبيبي ما تقلقش. العالم اصله يخترع ويكتشف ويقول الحق وينصر المظلومين. مسلسلات تركيه والله العلي العظيم، غير هذا مسلسلات تركيه اقسم لك بالله العلي العظيم غير نتبعوا من تبعش فركوس. اقسم بالله العلي العظيم. قميص 30 مليون. هيا تهلاو يا اللي تبعوا العلماء يا اخو، تبعوا العلماء. حنا عايشين في الانجليز يا الحمد لله يا الانجليز ما كاش علماء يا اخو. كاين برلمان وكاين القانون وكاين الدستور وكاين الحقوق وما كانش طاعة ولي الامر يا اخو. هذا الملك تشارلز خراي يدخل للتواليت يا اخو، سجلها وترجمها بلونجلي وما يدخلونيش للحبس يا اخو. هذا الملك تشارلز يدخل للتواليت ويخرا يا. لو كان في الجزائر تقول باللي يتبون يدخل للتواليت ويخرا كيما انا كيما هو، يجوك البياري هاك للترمى هاك طاعة ولي الامر، ويجيك هنايا يجوك المداخل انت تطعن في ولي الامر. كيفاش تقول على ولي الامر انه يخرا رغم انه يعني ما كانش واحد مع جاي شغل هاو الملك تشارلز خراي وكان ترجمها بلونجلي. شوف the king Charles take shit the king Charles take shit يعني يدير بو. the king Charles get to the toilet and make poo, take shit. alright بلونجلي ما يدخلوكش الحبس، ما كانش اللي يرفدك ولا يدخلك الحبس. عادي he's a human like everyone. take shit and make poo in a toilet. بصح
لو كان تقول على تبون يخرع ويدخل للتواليت ويخرع لا يخرع في التواليت، الرب العالي 5 سنين حبس، 5 سنين حبس بتهمة أنه وصف رئيس الجمهورية أنه يخرع. أقسم بالله العلي العظيم 5 سنين حبس. والمداخلة يقول لك أنت من الخوارج. فركوس والمداخلة يقول لك قد وصف ولي الأمر بأنه يخرع على يخرع في التواليت 5 سنوات. هو من الخوارج والدولة يضربوك 5 سنين حبس. قودين أنا نقول لك أقسم بالله. قبل ما نغلق سكارة في المداخلة بعثوا لي 7. قبل ما نغلق سبع سكارة في المداخلة ابعثوا لي 7. ما فيها 7، ما كاش 7. وش قال لك هذا؟ تستاهل. خلاص شكون راك بعثت لي خويا العزيز، الله عارف شكون بعثت لي. انت يا فريلي زوم، تحياتنا خويا، الله يحفظك ان شاء الله. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. شحال عندك ما شفتش؟ وشنو شحال عندك ما شفتش؟ كنت معاك البارح في اللايف. المداخلة احمد نتايا. هيا تهلاو خوتنا، السلام عليكم.